صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله يا ربي يلقاكم في هذا الفيديو نتوما بخير وعلى خير. فيديو جديد. شوفوا المنظر، شوفوا ليا كي درتو مزيان. ان شاء الله يا ربي يلقاكم في هذا الفيديو نتوما بخير وعلى خير. المهم بغيت نقول لكم بعدا سنة هجرية سعيده، واش ما تمنيتو ان شاء الله طول العمر والصحة والسلامة وكاع داكشي اللي كتمناو، اللي في خاطرو شي حاجة يا ربي يوصلوا ليها، وكاع داكشي اللي كتمناو ان شاء الله تحققوه وتوصلوا ليه. المهم سنة جديده، داكشي علاش بغيت نوريكم هذا الفيديو. وكاين عاود عيد ميلاد يامين، داكشي علاش شوفوا انا كنت كنتفحص وما فطرتش. طلعيش معايا جالس السطح. دابا شوية فيا الحلاقة، مقتلوني الحلاقة باش كتشوفها لكم الحلاقة. هاد حلقة دابا ركابي مجرح كدرني. المهم كاين عيد ميلاد يانيس البارح، ماشي اليوم، البارح، وكنت عيان شوية صافي نعست، ما جبت la tarte وكلشي وما درنا حتى شي حاجه، ما زورتش لكم بها حتى شي حاجة كاع. والمهم خليكم معنا في هذا النهار. شوفوا شوفوا شوفوا. المهم غادي ناخذ بعدا نفطروا هو الاول. سمحوا لي في هذا الفيديو على صوتي، راني عيانه والله، ديو معايا عيانه ديال بصح كليتها. المهم خدات ماما هنايا كتعجن الخبز للغدا وداكشي، وعاد انا راني ناخذ نصايب داك التخربيق ديال عيد الميلاد. المهم مشيت للحانوت خديت شي تخربيق مع الدري بحال داك. المهم هذا ما عرفتش سميتو، بحال داك السيكار هو مقطع طراف صغار. خديت ليهم ديك الكاليه، خدينا شوية المسكه courgettes، غير ليهم هما الدراري صغار، الزريعه. المهم الحلوة غير نعمر الطابله، حيت مولفه كندير ليا ناس عيد ميلاد كبير، ولكن هذا العام اولا خلاوها محزوقه القضية، ما كاينش الفلوس، ثاني حاجة ما الجو غير مناسب. المهم بغينا ما نفوتوش ليه النهار وصافي، بعدا نديرو ليه النهار بنهارو، ديك الساعة يكون خير ان شاء الله. في شهر 8 عاود راه كاين عيد ميلاد ديال الاء، نقدر الا كتاب ندير لهم عيد ميلاد بجوج كبير ان شاء الله يا ربي الا كتاب. صافي هنايا ادم راه تيقول لك درتو عيد ميلاد غير يانيس وانا، قلت له انا راه عيد ميلاد ديالكم بجوج. صافي وعرفتي ادم قتلنا غير بالضحك فاش نضنا شعلنا الشمع نطفى هذيك الساعة، باقي ما قلت له غير صبر خلينا ساعة نقول لكم عيد ميلاد سعيد ونغنيوها لكم، ديك الساعة طفاو الشمع. يعني ولا ولا ماشي انت. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Yanis Adam. Joyeux anniversaire. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا يانيس آدم، سنة حلوة يا يانيس. يلا يا يانيس، يلا يا يانيس. يلا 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 يانيس. ادم ادم، شو هذا؟ ادم وليتي كنتنفخ مزيان. صافي المهم بغيت نقول لكم بعدا واحد الحاجه، هنا ناخذ بعدا نقطعوا حليوه وناكلوا داكشي. بغيت نقول لكم وليت كنحط الفيديوهات في الفيسبوك اكثر من اليوتيوب، وليت كنحط الفيديوهات وكنحطهم مثلا دابا هذا الفيديو رانا déjà تنحطو يعني قبل من الفيسبوك. المهم غادي نخلي لكم هنايا la page حتى تدخلوا ديروا لي متابعه وخليو لي like وال partage ال partage ال partage، ولا ما بارطاجيتوش في les commentaires طاغيو لي صحابكم كاملين يدخلوا يتفرجوا ان شاء الله. المهم وهنايا ما تنساوش تخليو لي اللي اول مرة يشوف القناة يخلينا واحد abonné و like. المهم حنا دابا جالسين مع العائلة السعيدة، وكما قلت لكم راه عيانه بزاف والله، بغيتكم تدعيو معايا ان شاء الله، غيدعيو معايا باش نولي شوية. ودابا راه المهم واخا ما تنصورش فيديو طوال، ولكن على الاقل تنقول بعدا غير نصور لكم. عرفتوا الغلط اللي درت انا، خديت مولفه كناخذ la tarte ديال الشكلاط ولا المهم ما تناخذش ديال ال framboise، ما حملتهاش، ما عجبتني، ما كليتهاش كاع، ما كليتهاش صافي غير الطريف ضربت نصو وخليته. صافي طلعت للسطح جلست اختي في هذا المنظر الجميل، خديت شوية ديال ال dessert وطلعت. هادي هي بلاصتي فاش كنجي لدارنا، هادي هي بلاصتي، كنطلع هنا وكنجلس وتنستمتع بداك الجو. صافي وهنا الاء راه خدات اميمة، اميمة ما تلقى ما يدار، خشاتها في البانيو، عرفتو راه فرحان عجبها الحال. ومنها النيت كتعيا، عرفتو فاش كت تسالي شوية كتبدا تبكي، نعستها كتعيا باللعب. صافي ماما دارت لنا مريقه باللحم. المهم غادي نخليكم هنا، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.